أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم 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 إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن
inna inna azabaka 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 bil kuffari bil kuffari bil kuffari mulhiq mulhiq mulhiq. Sadaqallahul azim.